السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت جاي اعمل حالة البحر في المكان ده، وشفت المية اقسم بالله لا انا فاضي ولا انا عايز انزل المية، بس شفت منظر المية يا جماعة ما قدرتش احوش نفسي، والله ما قدرت اقاوم. ايه ده؟ ايه الجنون اللي الواحد عايش فيه ده؟ تشوف المية تروح تنزل، سبحان الملك يعني. فانا ايه، عايزين اقرب مكان للغويط عشان ما نمشيش كتير في الصخر. تعالوا نلف لفه كده المكان ده اهو، مش بحبه قوي في النزول لكن يلا بينا. انا نزلته قبل كده يعني. تعال هننزل سوا. الحاجات طبعا في العربيه دي ما بتفرقش العربيه، فايه بدون اتفاق مع نفسي ولا اي شيء. في سمك اهو، تعالوا كده نشوف هنعمل ايه. انا طبعا هنا لو نزلت مخاطره يعني. هنا شوف غلط انك تنزل مكان زي ده صراحه يعني. مفيش امان بربع جنيه امان. غلط ان انزل الصخر اللي فيه ميه بقالها فتره ما شفتش، ممكن تتزحلق تتكسر لا قدر الله. مكان ساحر من كل حاجه، بس مفيش جنون كده. ما انتش جاي تنزل ميه اصلا، بس ما قدرتش اقاوم نفسي. نزلت غيرت هدومي، العده ديت والهدوم ديت في البحر على طول. واو، هنا الموج شديد شويه، هنا الموج خطر لكن اقرب للصخور، فانا هنزل من هنا ان شاء الله. لسه معايا ولا مشيتوا؟ اهو شوف المنظر. هنا موج طبعا، بحاول البس
ازاي؟ تخيل انت لوحدك في الميه دي كده، متخيل المنظر؟ طبعا هو من قوانين البحر انك ما تنزلش البحر لوحدك نهائي. من قوانين البحر اوعى تنزل البحر لوحدك صراحه يعني. في سحب في الميه بصراحه خطر اللي انا عملته ده. المفروض مش واحد ينزل لوحده الميه ابدا ابدا.